السلام عليكم. اليوم جيتكم بفيديو جديد اللي مهم جدا للناس ديال البكالوريا. Donc الا كان عندك الوطني اولا كتعرف شي حد اللي محتاج لهذا الشيء، طاغيه اولا partager معاه la vidéo. Donc كما كتشوفوا، الفيديو ديال اليوم على passive voice، يعني كما بالفرنسيه ال voix passive، كيفاش نحولوا جملة من ال voix active لل voix passive. غنشرحها لكم ساهله بالدارجة المغربيه. احمد ate the apple. Donc هذه شنو هي؟ هذه الجملة راها في ال active voice. كيفاش نردوها passive؟ Donc شنو كتلاحظوا؟ This is a sentence، هذه جمله، une phrase. Une phrase باش كتكون؟ This is the subject، le sujet، الفاعل. This is verb، الفعل. و this is the object، المفعول به. Okay، subject، verb، object. فاش رجعناها passive، خليكم نتوما تكتشفوا القاعده. شنو وقع؟ You can see that the object becomes what؟ كنلاحظوا بلي ال objet، المفعول به، رجع هو subject. Okay، وال subject رجع هو ال object. ال verb شنو وقع ليه؟ Ate، ate. هاد ال verb in which tense؟ في اين زمن؟ هاد ال verb simple past، لانه l'infinitif ديالو هو ال verb eat with e a t، eat. في ال past كيولي ate بهاد الطريقه. شنو رجع لنا؟ زدنا was eaten. شنو هي was eaten؟ Donc هنا نكتشفوا القاعدة اللي هي باش نحولوا من ال voix active لل voix passive او لا من active voice لل passive voice، خاصنا نتبعوا هاد القاعدة اللي هي rule number 1، القاعدة الاولى، حيت عندنا جوج القواعد. Rule number 1 هو انه ال object كيرجع هو subject. Donc كنخدموا ال object ديالنا هو الاول، plus، زائد شنو؟ شنو درنا هنا؟ Was. شنو هي هاد was؟ Verb to be، verb to be. هاد to be فايش؟ هاد to be كنكونجيكيوه في الزمن ديال داك ال verb الاول. مثلا الا كانت عندنا الجملة فيها verb في ال présent، هنا to be غيكون حتى هو في ال present. كان عندنا verb في ال past simple، to be غيكون في ال past simple. كان عندنا verb في ال present continuous، غيكون to be في ال present continuous. المهم كيما كان الزمن الاول غنديرو to be في هذاك le temps، عاد كنزيدو حداه ال past participle ديال ال verb. So القاعدة شنو هي؟ ال object اللي كيولي خلاص هو subject، plus، زائد verb to be فاش؟ Tense of the active verb، بمعنى انه كنديرو to be في الزمن ديال ال active verb، في هذا الزمن ديال ال verb الاول، عاد كنزيدو حداه ال past participle، ال past participle ديال ال verb. ال past participle هو التصريف الثالث ديال ال verb. Donc هاد الخطاطه هي اللي خصكم تعقلوا عليها، هذه هي اهم حاجة في التحويل، لانه فاش كنجيو نديرو هاد by اللي كتعني من طرف ماشي مهمه، تقدر ما تزيدهاش، ولكن في النقط اللي كيكون عليهم الباك هو هاد was eaten، هو التحويل اللي كنجيو كنشدو ال object كيرجع هو ال subject، ال verb كنشوفوه فاش مكونجيكي، كنديرو to be هذاك الزمان، عاد كنزيدو ال past participle ديال ال verb الاصلي. Donc نحاولوا نعطيو واحد بحال في العربية فاش كنقولوا احمد اكل احمد التفاحه، شنو كتولي لنا في ال voix passive؟ اكلت التفاحة من طرف احمد. هي هذه by احمد، من طرف احمد. هذا هو ال voix passive. نعطيو واحد l'exemple اخر، شي جملة اخرى نحاولوا نطبقوا عليها هذه. Okay، for example، they are watching، they are watching a movie، they are watching a movie. كيجيو نهار الامتحان وكيحطوا لكم هنايا a movie. Donc شنو خصني ندير؟ Déjà هما ردوا لك ال object، ردوه هو subject، يعني خصك تخدم انت على ال verb ديالك. شنو قلنا القاعده؟ كنرجعوا، خاصنا نديرو to be في tense of the active verb، يعني كنديرو to be في هذا الزمن. شنو هو الزمن ديالنا حنا؟ هو are watching. شنو هو هذا؟ Present continuous. Donc خاصنا to be في present continuous. بالنسبة اللي ما عارفش الازمنه، déjà حطيت فيديوهات قدام، تقدروا ترجعوا تشوفوهم. So غيولينا a movie، to be في present continuous هو شنو؟ Am، is و are. plus be plus ing. So a movie is being, is being. Donc هاد is being شنو هي؟ هي يلا طبقنا هادشي، يلا درنا to be في الزمن ديال ال active verb، درنا to be في ال present continuous. So a movie is being، عاد نخدمو بهاد ال verb watch، نديرو له ال past participle ديال watch، كنزيدو له غير ed، is being watched, watched. A movie is being watched. هنا الا بغينا نديرو من طرف، ممكن by، من طرف by they. They هادي راها subject، يعني subject pronouns، les pronoms personnels. فاش كنجيو نردوها object كتولي لنا them، كتولي object pronouns. الا كانت هنا I كتولي me. Donc هادو عقلو، الا كان عندنا subject pronouns كيولي object pronouns. Okay، نعاودو: they are watching a movie. Are watching هادي راها ال present continuous. القاعده ديالنا شنو كتقول؟ هاد ال rule number 1، القاعده الاولى شنو كتقول؟ كنديرو to be في هذا الزمن. هنا درنا to be في ال past، هنا خصنا نديرو to be في ال present continuous اللي هو is being. هاد is الاولى راه غير ديال القاعده، عاد verb ing، is being watched. درنا is ماشي are ولا am حيت عندنا movie راها singular. Okay, bon، نوطيو عندكم هادي باش نزيدو حنا القاعده الثانيه، حيتاش ال passive فيه جوج القواعد. Rule number 1 هي فاش كيكون عندنا واحد الزمان وكنديرو to be في هذاك le temps. القاعده الثانيه هي فاش كيكون عندنا modal, modal. Donc نوطيو هادشي، خذوه في شي ورقه. Vraiment راه ما يمكنش ما تفهمش بهذه الطريقه، الشرح ساهل جدا وبالدارجه. Donc كنظن بانه مفهوم. Bon، نمسحو هذه الجمله. نعطيو دابا شي جمله اخرى. Okay, for example, the police, for the police, the police will what? Will close the road. بمعنى الشرطة سوف تغلق الطريق. Will close the road. هنا عندنا هاد ال voix active, active voice، نردوها حنا ال passive voice. شنو غادي تولي؟ نفس القاعده، انه ال subject كيولي هو ال object، object كنبداو بها. نهار الامتحان تلقاو déjà هاد ال road كاتبينها لكم هنا، the road. شنو كيبقى لنا؟ نخدمو حنا على ال verb ديالنا will close. هنا فاش كيكون عندنا modal, modal، will راها modal. Donc ال modals ديالنا بحال ال modals اللي كنعرفو شنو هما. قرب معايا عافاك هنا. Donc ال modals هما can, could, will, would, may, might, should, ought to. وكاين بزاف ديال ال modals اللي غادي تقراوهم في المقرر ديالكم. Donc فاش يكون عندنا واحد ال modal شنو كنديرو هنا؟ فاش نخدمو ب rule number 2، القاعده الثانيه، غنكتبها هنا، rule number 2، القاعده الثانيه. عقلوا معايا مزيان شنو هي القاعده، نكتبها بالزرق باش ما تخالفش مع هذه. Donc من بعد ما نردو ال object هو ال subject، يعني من بعد ما نردو ال object هو ال subject، شنو غنديرو؟ غنخليو ال modal كما هو، غنخليوه. اذا اي modal كان عندنا غنخليوه. كتبت هنا modal، يعني كما كانت will غنخليوها will، كانت can تولي can، could could، كما بغى كان ال modal غنخليوه. Donc كنهبطو ال modal ديالنا. هاد to be هو فين كنكونجيكيوه؟ هنا غنخليوه نيشان، غنخليوه be بحال هكا، ال modal زائد be، غتبقى مكتوبه be. علاش؟ لانه ما نساوش القاعده ديال after modals never conjugate the verb. من بعد ال modal verb ما كيتكونجيكاش، كيبقى à l'infinitif بلا to، يعني ما كنقولش to be ولا to have ولا to do، لا، كنخليو ال bare infinitive. So القاعده subject plus modal plus be in the infinitive، يعني يبقى هكا be، عاد ال past participle, past participle, ال past participle. Donc هاد ال rule number 2 نطبقوها هنا. ال modal ديالنا نهبطوه will، غنخليو حداه be كما هي، will be. هاد close غنديرو ال past participle. شنو هو ال past participle ديال close؟ غنديرو غير d، will be closed، okay. هذا هو اسهل حاجه، هو فاش كيعطيوك جملة فيها واحد ال modal. will be closed by، من طرف شكون؟ by the police. قلنا هاد by اغلبية كتكون اختياريه، اللي تتنقط 100% هو le verbe، okay. so ال passive voice عندنا جوج ديال القواعد. القاعدة الاولى هي فاش كيكون عندنا to be، خاصنا نكونجيوه في الزمن ديال الجملة الاولى. بحال هكا، عندنا جملة في ال verb في ال present continuous، نديرو to be في present continuous. كان عندنا ال verb في ال past، غنديرو to be في simple past. كان عندنا present perfect، present simple ولا اي زمن، كنديرو to be في هذاك le temps، عاد كنزيدو ال past participle ديال ال verb. اما الحالة الثانيه، rule number 2، الا كان عندنا فيها modal اللي قلنا هما can، could، will، would، may، might، should، ought to ولا جميع ال modals اللي كتعرفوا، شنو كنديرو؟ كنخليو ال modal ديالنا هو هو، كنخليو حداه be هكا، ما كتكون كاع ما حتى شي حاجه. شنو اللي كنغيرو؟ غير ال past participle ديال ال verb. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا هاد two rules وتنوطيوهم عند في الدفتر، يعني في الملخصات اللي كيديروا صحاب الباك. شنو غديروا؟ العنوان هو passive، وغديروا القاعدة الاولى هي هذه، حطوا حداها واحد ال exemple مثلا هذا. القاعدة الثانية هي هذه، هذه exemple، صافي. هنا كتكونوا لخصتوا الدرس كامل، d'accord. هذا واحد التمرين اللي خلينا نشوفوا واش فهمنا الدرس ديال passive voice ولا لا. so change into passive voice، غادي نشونجيو ال passive voice. they should clean the room، they should clean the room. وكنلاحظوا بلي déjà بداونا بال room، يعني شدوا ال objet ردوه هو subject، خاصنا حنا نتكلفوا غير بال verb. هنا شنو عندنا؟ should. should is a modal، راها modal verb. so غنتبعوا ال rule number 2، القاعدة الثانية اللي هي كنخليو ال modal ديالنا هو هو، كنزيدو حداه be plus the past participle of the verb. so the room should be cleaned. عندنا clean، ال verb راه regular، يعني كتزاد له غير ed، cleaned. the room should be cleaned من طرف، هنا اللي بغينا نزيدو من طرف، ما بغيناش ماشي مشكل، by they كتولي them، by them. the room should be cleaned. donc هنا طبقنا ال rule number 2. علاش القاعدة الثانيه؟ حيت عندنا should اللي هي modal. example number 2، سارة likes music، سارة كتعجبها الموسيقى. donc حنا شنو غنستعملو؟ ال verb، هذا ال verb هذا في اين زمان؟ حيت هنا ما عندناش modal، donc نخدمو بالقاعدة الاولى. likes في اين زمان؟ كنلاحظوا عندنا s، يعني ماشي liked ولا شي حاجه، ماشي ال past، عندنا s، هذا راه ال present simple، خاصنا نديرو to be في ال present simple. donc شنو هو to be في present؟ am و is و are. عندنا music اللي هي it، donc غنديرو is، music is. donc درنا to be في ال present، so غنزيدو حداها ال past participle ديال ال verb. music is liked، is liked by، من طرف سارة، by سارة، okay. music is liked by Sarah. example number 3، the boy wrote the letter، the boy wrote the letter. حتى هنا ما عندناش modal، donc كنطبقوا القاعدة الاولى اللي هي كنديرو to be في هذا الزمان. wrote هذا راه simple past ديال ال verb write، l'infinitif ديالو هو ال verb write، donc هذا راه simple past، غنديرو to be في ال past. شنو هو to be في ال past؟ was ولا were. عندنا the letter راها مفرد singular، donc غنديرو was. the letter was، ال past participle ديال verb write هو written. the letter was written من طرف by the boy. كنظن بانه راه مفهوم لحد الان. نعاودو الجملة الاولى، they should clean the room. عندنا modal اللي هو should، so غنديرو غير should كما هي، غنزيدو حداها be à l'infinitif without to، بلا to. should be cleaned اللي هو ال past participle of the verb clean. number two، likes اللي هي ال present simple ديال verb to like، غنديرو to be في ال present، عاد غنزيدو داك ال past participle. Example number 3، عندنا ال verb wrote في simple past، غنديرو to be في simple past، okay. نفس الحاجة في الامتحان ديال الوطني غتلقاو جمل بحال هكا. كيعطيوك واحد الجملة كتلقاو بلي l'objet ردو هو الاول، هنا نتوما automatiquement كتفهموا بانه ال passif، حيت هما ما تيقولولكش نيشان ديال ال passif، لا هما غير كيمعنيو لك عليه زعما. يعني une fois كتلقى ال object رجع هو subject، هنا كتفهم بلي راه هو ال passif. هنا كنلقى واحد الجملة من واحد الوطني هنايا، هاد the students will complete the first module in 3 weeks time، وبجاو بداونا ب the first module. Donc شنو غنديرو؟ The first module، عندنا will اللي هي modal، شنو غادي نديرو؟ غنخليو will هي هي، غنديرو وحدها be à l'infinitif، عاد نديرو completed، will be completed. Donc هذا من وطني. الوطني الاخر حتى هي نفس الحاجه. Our school collected donations. Donc our school collected donations، جاو بداونا ب donations، donc كنفهموا بانه ال passif. درتي كاميرا. Our school collected donations، جاو بداونا ب donations، donc عندنا collected في simple past، غنجيو نديرو to be في ال past، خاصنا نديرو was ولا were. بما انه عندنا donations اللي هي plural، يعني غنديرو were. Donations were collected by our school، من طرف our school. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا ال passive voice، واللي عنده شي سؤال مرحبا، وترقبوا الفيديوهات الجاية ان شاء الله. غادي نحاول باش نركز على الناس ديال الوطني، الناس اللي تابعينهم الامتحانات، سواء في ال quatrième او لا، وخصوصا خصوصا الناس ديال ال national. Donc بارطاجيو la vidéo مع الاصدقاء ديالكم، و thank you for your attention. Goodbye.